وأجزل العطايا لمن كان مطيعا محسنا، وقبل توبة الخطاء وقد أساء وجنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد قالها مخلصا ومصدقا وموقنا. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله أكرم الناس معدنا، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة يزول بها عن القلب العنا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله ولا تكونوا ممن فرق وأساء، ولا تشبهوا بالأشقياء التعساء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إنكم في دار الأكدار والأنكاد والنفاد، أحزانها لافحة ومصائبها طافحة، وحوادثها فادحة ومصاعبها رامحة، سكناتها محذورة وعهودها منقوضة وحبالها أنكاث. دار تلمع لمع السراب وتمر مر السحاب، وتوهم إيهام رقراق السراب. زوالها محسوم ورخاؤها لا يدوم، وعناؤها لا يرتفع، وبلاؤها لا ينقطع، وزهرتها إلى دواء، وحيها إلى فناء، وأهلها سفر نازلون وضعن شاخصون، وما هم فيها إلا أغراض مستهدفة ترميهم بسهامها وتغصصهم بحمامها، وكأن قد انقلبت بهم الحال وتنادوا بالارتحال، وأصبحت مساكنهم أجداثا وأموالهم ميراثا. ألم ترها تلهي بنيها عشية وتترك في الصبح المجالس الوحى. دار لذاتها غرور ومواعيدها زور، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، وما الحياة الدنيا إلا لعب وله، وللدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون. وما الدنيا الدنية غير ظل يزول وطيف أحلام يزول. عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق على الله ألا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه. أخرجه البخاري. دار تغيرها الآفات وتنوبها الفجيعات وتكدرها الرزايا والبليات، قد سلت المنايا فيها سيوفها ونثرت بين الأنام حجوفها، ومن لم يمت عاجلا مات آجلا، وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. أين من كان قبلنا؟ أين من كان قبلنا؟ أين من رجال كانوا جمالا وزينا؟ كم رأينا من ميت كان حيا ووشيكا يرى بنا ما رأينا. أين من كان لنا صديقا مؤانسا؟ أين من كان لنا رفيقا مجالسا؟ تخطفتهم أوتار الحنايا، وأوقعتهم سهام المنايا. فيا من غرق في المنكرات والغفلات، يا من غرق في المنكرات والغفلات، هل اعتبرت بمدافن الآباء والأمهات؟ هل اتعظت بمن مضى من الإخوان والأخوات؟ قف بالقبور وانظر كم حوت من الأموات.
درجوا ولست بخالد من بعدهم، وأنى لك الخلود في هذه الحياة. فاستعدوا قبل هجوم الموت ونزوله، وخذوا زادكم قبل حضور الفوت وحلوله، ولا تغرنكم الدنيا الفانية، ولا تشغلنكم عن الدار الباقية، ولا تخدعنكم زخارفها، ولا تذهلنكم متعها، ولا تضلنكم فتنها، ولا تغوينكم شياطينها وغواتها. أيها العاصي تأمل في حالك، وتفكر في مآلك، وتذكر إذا ذهب زمانك، وتهدمت أركانك، ونشر ديوانك، وخف ميزانك، أتفرح بالذنوب وبالمعاصي، وتنسى يوم يؤخذ بالنواصي، وتأتي الذنب عمدا لا تبالي، ورب العالمين عليك حاصي. أي شيء غرك وخدعك وأغواك، وأي شيء جراك على معصية مولاك، وأي شيء أرداك وأهواك، حتى قابلت الجبار بما لا يليق، وارتكبت الحرام واقترفت الآثام. يا مشغولا باللهو والعصيان، يا مشغولا باللهو والعصيان، يا مشغولا باللهو والعصيان، إلى كم وكم تخالف مولاك وتجاهد، إلى كم وكم تضيع الصلاة وتكابر، إلى كم وكم تأتي المعاصي وتفاخر. يا مشغولا بشهواته، يا منهمكا في لذاته، يا مضيعا ما لا يرجع بأوقاته، يا من لا يتقي مولاه في خلواته. إلى كم ترخي على السوء الستور، إلى كم تغلق دون المنكرات الأبواب والدور. يا من خلا بالمعاصي، خف يوما تشيب فيه النواصي. يا كاتم الذنب أما تستحي، والله في الخلوة رأيك، غرك من ربك إمهاله وستره طول مساويك. يا من غدا في الغي والتين، وغره طول تماديه، أملى لك الله فبارزته، ولم تخف غلب معاصيه. فرحم الله امرأ جعل الدنيا مطية صالحة، عليها يبلغ إلى روضات الجنات، وبها ينجو من الجحيم والدركات. وطوبى لعبد نظر لنفسه، واستعد لرمسه، ومهد لمصرعه، وغطى لمرجعه، قبل أن ينفذ أجله وينقطع عمله، وقبل أن تذر الدموع وتسبل، وتبذل التوبة ولا تقبل، وقبل أن يصبح في بطن موحشة غراء مدلهمة ظلماء، لا يستطيع أن يزيد في حسنة ولا ينقص من سيئة. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله فاستغفروه، ويا فوز المستغفرين.